شو بتلاقي، شو اللي بيعجب المرأة فيه يعني؟ رجوله. شو سر هو واقف كده ذكر. دي كلمة عيبة عندكم ولا ايه؟ ما اعرفش. انا ما فهمتش، هي كلمة عيبة عندكم؟ لا لا بالعكس عادي. لا انه اصل احنا عندنا عادي والله بجد. بعرف نحن عندنا عادي يعني. لا نحن عندنا عادي، بس تعرفي ليش انا استغربت هيك؟ لانه دغري خطر ببالي انه اذا رشدي اباظة ذكر، شادي شو؟ احنا عندنا كمان بناكل حمام محشي مثلا. الحمام عندنا غير يعني نحن عندنا مثلا احنا عندنا غير برضو، بس في حمام بيتاكل يعني مثلا يعني بمصر مثلا ممكن تقول لست مثلا ايه اكلتي حمامه دلوقتي؟ نحن عندنا عيب، عندنا عيب. ما انتوا انه مين اكل حمامه؟ ما فيك تقولها هاي. انتوا بتاكلي حمام؟ ايه؟ تحبي تاكلي حمام؟ ايه مثلا ايه انه تفضلي انا عازمك على العشاء، والله شو عبالك طعميني؟ يا عم حمام. ليش مثلا على العربية لو تروح لتاجر عربيات إيه عشان تعرف العربية مستواها ايه، يقول لك التوتو على الكبوتو. شو يعني؟ العربية فيها بابا وماما. كيف؟ يعني فيها كل الكماليات، فيها بابا وماما. فيها بابا وماما. والتوتو على الكبوتو. شو شو التوتو على الكبوتو؟ انا ما اعرفش، بس هي لغة في تجار العربيات كده. طيب عال، اذا قال لي التوتو على الكبوتو انا شو مفروض اعرف؟ افهم يعني. شو مفروض اقول له انا؟ تشتري التوتو والكبوتو على طول. شفت الكبوتو مثلا عنا غير. نحن عنا الكبوتو بيجي مع الحمامة. ما راح نخلص اليوم. يلي.